أسعد الله أوقاتكم مرة أخرى في لقاء مع عالم من المساجد. ربما يكون هذا اللقاء هو لقاؤنا الأخير في هذا الشهر الكريم. المسجد الذي سوف نتحدث عنه في المالديف قام ببنائه الشيخ قاسم بن محمد الثاني، وهو مسجد حقيقة يعني يختلف في تكوينه الهندسي الجيومتري عن كثير من المساجد، ولأنه اللقاء الأخير بعد سلسلة طويلة من الحلقات التي قدمنا فيها مجموعة من الأفكار ومجموعة من المساجد في أماكن مختلفة من العالم. نود هذه المرة أن نتحدث عن يعني التوجه الهندسي، وهو توجه ليس بجديد حقيقة. فكرة القبة المركزية التي تهيمن على فضاء المسجد هي فكرة قديمة جدا، نجدها في يعني كثير من المساجد ذات القبة المركزية في منذ القرن السادس عشر تقريبا، عندما ظهرت في وسط آسيا وانتقلت مع الأتراك إلى يعني آسيا الصغرى، ثم يعني عندما اندمجت مع العمارة البيزنطية في بعد يعني فتح القسطنطينية وتداخل الأفكار التي كانت موجودة في آيا صوفيا والعمارة البيزنطية بشكل عام مع الأفكار التي أتى بها السلاجقة والأتراك وبعد ذلك العثمانيين إلى آسيا الصغرى. لكن في وقتنا المعاصر تظهر فكرة القبة المركزية بشكل قوي جدا في كثير من المشاريع. أذكر منها مسجد النيلين في السودان في تقريبا يعني السبعينات من القرن الماضي أو الثمانينات، وهذا المسجد يعني كان يمثل نقلة تقنية كبرى جدا، حيث أن قاعة الصلاة تم تغطيتها بالكامل بقبة واحدة دون وجود أعمدة. وفي اعتقادنا في ذلك الوقت كان هذا المسجد يمثل أحد الصراعات التصميمية في مجال عمارة المساجد. لم ينتشر كثيرا، ولكن هو يعني جزء من الممارسات والتجارب التي مر بها المسجد وعمارته خلال 100 سنة الأخيرة. دعونا نقول أننا نفكر حقيقة في المستقبل أن نتحدث عن 100 مسجد في 100 عام، ابتداء من 1920 تقريبا حتى 2020 أو 2021. هذه الفكرة نريد أن نرصد من خلالها تطور فكرة عمارة المسجد خلال يعني 100 عام الأخيرة التي مرت بتجارب وتصادمات ويعني تردد كبير جدا في مسألة تطوير عمارة المسجد بين التقليدية إلى يعني قمة الحداثة والتقنية المتفوقة. هذا المسجد الذي يقع في المالديف عبارة عن تكوين أسطواني تم تفريغه من خلال دائرة أخرى تشكل هلال يعني من الناحية الفراغية، تبلغ مساحة الفضاء الأكبر للمسجد 1845 متر تقريبا، وهو يعني مسجد يعني يحتوي على قاعة الصلاة في الطابق الأرضي محصورة داخل الدائرة الصغرى التي تعلوها القبة الجيوديسية المصنوعة من الفولاذ، ويعلوها كذلك طابق مسروق الميزانين ربما يستخدم للنساف أحيانا، وأحيانا أخرى ربما يستخدم بشكل عام في المناسبات الكبيرة. التكوين يحمل بعض الرمزية من خلال قبته المركزية الجيوديسية، ومن خلال التكوين الهلالي، ومن خلال المحيط الدائرة الكبير الذي تظهر فيه فتحات تشبه رواق المسجد التقليدي، لكن بشكل عام هي مختلفة عن رواق المسجد التقليدي، لأنها في كل الأحوال تحاول أن تقدم
مبنى أيقوني مركزي كبير جدا، يعني يتصادم بشدة مع ثقافة المساجد المحلية في المالديف، حيث كانت المساجد صغيرة حميمية تجمع مجموعة من الناس في مناطق مختلفة من هذه الجزر المتعددة. وبالتالي بناء مسجد مركزي بهذا الحجم يعني هو نوع من التحدي لفكرة عمارة المسجد بشكل عام. ويبدو أن المصمم، وهي مصممة حقيقة من المالديف اسمها فاطمة رشيد، حاولت أن يعني تمكن الجوانب الهندسية والتقنية، ويعني تذهب إلى تصميم مباشر ليحدد الفراغات لتتناسب مع هذا التكوين الجيومتري. أعتقد أن المصممة حاولت أن تستعيد فكرة الحميمية التي كانت موجودة في المساجد التقليدية، لكن في اعتقادنا أنها يعني لم يعني تستطع تحقيق هذه الحميمية، لأنه حجم المسجد كبير جدا، 1800 مصلي، فهو مسجد يعني كبير جدا. قاعة الصلاة التي تعلوها القبة تبدو يعني هائلة الحجم، هائلة الارتفاع، يعني تحقق نوع من الرمزية الإيقونية البصرية التي يعني ترى عن بعد أكثر بكثير من تحقيق الارتباط أو ارتباط المصلي بالمكان. هذه الجدلية وجدليات أخرى حقيقة يعني طرحناها خلال الشهر الكريم في برنامج عالم من المساجد. يعني طرحنا في عالم من المساجد هذه الأفكار وهذه الجدليات تشكل منعطف أساسي في العمارة المسجدية في الفترة القادمة. يعني في اعتقادنا أن الثلاث عقود القادمة حتى العام 2050 ربما تكون عمارة المسجد يعني تتجه إلى التقنية، تتجه إلى التكوين البسيط الخفيف أكثر بكثير من التكوينات المثقلة يعني تفاصيلها، تحقيق الوظيفة بدرجة عالية، الارتباط بالبيئة، وكل هذه القضايا قد تكون هي يعني محور العمارة المسجدية في الفترة القادمة، وهو ما نتمناه حقيقة وما نشجعه في يعني جائزة عبد اللطيف الفوزان لعمارة المساجد. الجائزة موجهة لمثل هذه الأفكار ومثل هذه التجارب، تبحث حقيقة عن تطوير أفكار خارجة عن السياقات المعتادة والسياقات التقليدية التي جعلت من المسجد مثقل بكثير من التفاصيل الغير ضرورية، ومثقل بكثير من الهدر التقني والهدر في الموارد الغير متجددة بدون حاجة يعني فعلية لهذا الهدر. أعود لهذا المسجد الحقيقة الذي نختتم به حلقات عالم من المساجد، ويعني أركز على فكرة المعمارية التي حاولت أن تدمج بين الخرسانة وبين الفولاذ، قبة شبه معتمة أو هي معتمة مع وجود فتحات في الأسقف. المحور الحركي الذي يتيحه الفضاء الخارجي هو مرتبط بالمئذنة، وكعلامة بصرية تم وضع المئذنة لتشير للمحور الحركي، لكنها في حقيقة الأمر غير مرتبطة بالمحور الحركي المعتاد في المساجد الذي يكون غالبا متعامد مع جدار القبلة. في هذا المسجد لم يكن هناك يعني فرصة متاحة حتى يكون المحور الحركي خارج المسجد متعامدا مع جدار القبلة، فالمصممة أو المعمارية وضعت المئذنة يعني نوع من التعويض للإشارة إلى مجالات الحركة خارج وداخل المسجد.
هناك فراغ يشير إلى جدار القبلة من الخارج، لكنه في حقيقة الأمر غير مؤثر على التكوين الداخلي، هو مفرغ من الخارج لكنه ليس له تأثير كبير. في اعتقادي أن هناك الكثير الذي يمكن أن نشاهده في هذا المسجد الذي يعني هو يعني تجربة يعني معرضة للنقد، ويعني إلى أن نلتقي في برنامج آخر حول يعني المساجد أو عوالمها المتعددة ويعني مجالاتها الثقافية يعني التي تتجاوز الثقافات المحلية. بإذن الله تعالى يعني أراكم على خير، وإلى لقاء آخر بإذن الله تعالى.